مفيش شك إن السوفت وير بقى جزء لا يتجزأ من حياتنا كلنا. علشان تدرك أهمية السوفت وير وحجم تأثيره في حياتك، تعال نسأل سؤال بسيط قوي: هو أنا بستخدم السوفت وير كم مرة في اليوم؟ بستخدمه في إيه؟ من أول الابليكيشنز البسيطة اللي على الموبايل زي الكالكوليتور، الساعة، الالارم، لغاية ابليكيشنز أكثر تعقيدا واكثر اهميه، ماسنجر، واتساب، سوشيال ميديا. احيانا بيكون عندك مثلا اكونت في البنك وبتمانج الاكونت ده من ابلكيشن على الموبايل. عندك كمان الجيمز وبقيه البرامج الترفيهيه اللي على الموبايل، يوتيوب وهكذا. ده كده بالنسبه بس للابلكيشنز اللي على الموبايل. في حاجات تانية زي الويب سايتس اللي بنستخدمها بشكل يومي، جوجل مثال منهم مثلا. ممكن تكون بتستخدم السوفت وير في الشغل. معظم الشركات الكبيره والبنوك، حتى السوبر ماركتس والحكومات، بقت تعتمد اعتماد كبير جدا، يكاد يكون اعتماد كلي على السوفت وير. كل ده بنتكلم على العلاقه المباشره ما بينك وما بين السوفت وير، الاستخدام الشخصي او استخدام الشغل. لكن في كمان استخدام غير مباشر للسوفت وير، زي ان الحاجات اللي احنا بنستخدمها في يومنا استخدمت السوفت وير اثناء تصنيعها. يبقى كل ده يفهمنا ان استخدام السوفت وير بقى فعلا ليه اهميه كبيره جدا في حياتنا، وبقينا تقريبا بنعتمد عليه في يومنا في كل حاجه. بالاضافه الى ان السوفت وير فعلا بقى جزء لا يتجزأ من حياتنا وبنعتمد عليه في كل حاجه، كمان الاعتماد ده عمره ما بيقل. يعني لو رجعت بالزمن لورا شويه، 5 سنين 10 سنين مثلا، ممكن تلاقي ان السوفت وير ما كانش بيستخدم زي ما بتستخدمه النهارده. وده يدل على ان استخدام السوفت وير دايما في تزايد، دايما في افكار جديده وابلكيشنز جديده الناس بتستخدمها في يومها وبتعتمد على السوفت وير بشكل اكتر. نتيجه ده ايه؟ نتيجه ان السوفت وير بقى جزء كبير في حياتنا وبقينا نعتمد عليه بشكل كبير. احتياج السوق لناس تبني السوفت وير ده دايما كبير. دايما هتلاقي في احتياج في السوفت وير انجينيرنج ماركت لسوفت وير ديفلوبرز او تخصصات تانية علشان تسبورت الاحتياج الكبير ده للسوفت وير. الناس اللي هتبني السوفت وير دوت لازم تكون مؤهله لكده. على الناحيه الثانيه عندك عشان الناس بدات تلاحظ الاحتياج ده وشافت فرصه في احتياج الماركت لناس تعمل السوفت وير، بقى في منافسه جديده، بقى في ناس كتير بتقدم نفسها على انهم متخصصين في السوفت وير، ديفلوبرز او تخصصات تانية. الناس دي ممكن تكون درست مثلا سوفت وير انجينيرنج في الجامعه، وممكن يكونوا خدوا منح، وممكن يكونوا ذاكروا عن طريق كورسات ومصادر متعدده. طب انا هنا بعمل ايه؟ انا اسمي عبد العزيز، شغال سوفت وير انجينير من 2006. اشتغلت تيك ليد وديفلوبر، واشتغلت اركتكت، واشتغلت كونسلتنت. اشتغلت في شركات باحجام مختلفه وفي برامج ومشاريع في تخصصات وبزنس مختلف ومتنوع. حبيت اشارك معاكم خبرتي في التشانل دي، وهساعدكم ازاي تلاقوا فرصه في السوفت وير انجينيرنج ماركت. القناه دي هتكلم فيها بشكل عام على السوفت وير انجينيرنج وبشكل خاص عن الكودينج. وهنا انا بفرق ما بين الكودينج كبراكتس، جزء كبير من السوفت وير انجينيرنج بروسيس، ولكنه هو مش كل السوفت وير انجينيرنج بروسيس. اقصد بكده ايه؟ اقصد ان في تخصصات وفي اجزاء تانية من البروسيس محتاجين نفهمها عشان نعرف ان السوفت وير انجينيرنج اعم واشمل من بس كتابة الكود. في التشانل دي انا هتكلم عن البرمجه، هتكلم عن لغات البرمجه والفروق ما بينها، هتكلم عن الادوات اللي بيستخدمها الديفلوبر بشكل يومي، هتكلم كمان عن التخصصات المختلفه في السوفت وير انجينيرنج، من اول الفرونت اند والباك اند والفول ستاك لغايه الاركتكت والديف اوبس وبقيه التخصصات التانيه. هساعدك ازاي تحدد انهي تخصص من دول يكون انسب ليك، لان مش شرط علشان تشتغل في السوفت وير انجينيرنج انك تكون ديفلوبر، ممكن تبقى اي تخصص تاني. هساعدك كمان تفهم كل تخصص من دول بيعمل ايه، وازاي تتعامل مع افراد التيم التانية اللي هم ممكن ما يكونوش نفس تخصصك، وتفهم دورك كويس في التيم ودور الناس التانية. وده طبعا هيسهل عليك انك تكون ديفلوبر كويس في تيم او اي تخصص تاني. هنتكلم عن كتابة السي في والبحث عن وظيفة. هنتكلم كمان عن السوفت سكيلز وازاي تتعامل مع التيم، وازاي تتعامل مع التيمز التانية اللي في الشركة اللي انت شغال فيها. هنتكلم عن البنية الهيكلية او الاركتكشر بتاع السوفت وير، وازاي تفهم يعني ايه اركتكشر وايه الفرق بينه وبين تفاصيل الكودينج او البرنامج اللي انت بتكتبه. كمان هكلمك على التكنولوجيز الجديدة والحاجات المهمة جدا في السوفت وير انجينيرنج دلوقتي، زي الكلاود كومبيوتنج والاي اي والاي او تي وبقية المجالات دي. هساعدك ازاي تختار المصادر اللي هتذاكر منها، سواء كتب او كورسات. وكمان هنتكلم وهنراجع
اشهر الكتب المهمه اللي لازم كل واحد شغال في السوفت وير انجينيرنج يقراها. هساعدك كمان تزود انتاجيتك كديفلوبر وتزود انتاجيتك وانت كمان بتذاكر. اخر نقطه حابب اتكلم فيها، وزي ما قلت في بدايه الفيديو، السوفت وير انجينيرنج سوق دايما واعد ودايما محتاج ناس، ولكن كمان المنافسه فيه مش بسيطه. علشان كده محتاج تكون فاهم يعني ايه سوفت وير انجينيرنج، ومحتاج تكون ابديتد دايما باحدث التكنولوجيز. الموضوع ده محتاج مجهود مش قليل، محتاج يكون عندك مثابره واستمراريه علشان خاطر يبقى ليك فرصه كويسه في السوق ده. يبقى علشان كده لو حابب تزود فرصتك في انك انت تبقى سوفت وير انجينير مميز وشاطر، انك تكون فاهم اكتر عن الانجينيرنج بروسيس من اولها لاخرها، وكمان تكون شاطر وفاهم في تخصصك سواء ديفلوبر او غيره. بس يا سيدي، لو انت بقى مهتم بالسوفت وير انجينيرنج والبرمجه تقدر تشترك في القناه، ولو عندك اي سؤال في اللي انا قلته او اي نقطه محتاج تتناقش فيها ممكن تكتبها في الكومنتات. السلام عليكم واشوفك في الفيديو الجاي.